نحن هلا بجزيرة مارو، جنب جزيرة لافان اللي جينا عليها. هاي جزيرة صغيرة وغير مسكونة، وفيها صبار بقلبه زهر ورد. سبحان الله. شوف حدود الجزيرة هاي بس هيك، هيك جزيرة بنص البحر بدون شيء، طالع فيها صبار ونباتات اللي ما بحتاج مي كتير. نحن هون اجينا بهالقارب هذا، تغدينا سندويش وشربنا كولا، وهلا عم نتسبح ونعمل غوص ونتشمس برونزاج، وهلا راجعين. شوفوا شلون الصبار في ورد. يلا سلام.